اخويا، والله تعبان تعبان، توني جاي من الشغل. يا حياتي فدوى لا طول الحلو، شد الليل كان جتي. اوف، انت هلا انا انت روحي بيك، ايش عندي غيرك؟ اموت عليك. شنو؟ هاي الفيكات والهمبصات علينا وحياتي وحبيبتي، وهاي انا هم مثلكم اتعب بالمطبخ من الصبح لليل، اطبخ وانفخ وما عاجبكم الوضع. ادري جاي من برا تصيح علي. شنو؟ انا كتم نعمه، روح اكل، يعجبك يعجبك، ما يعجبك اطلع برا. يلا فوقها تصيح علينا، هم مثلك احنا تعبانين. وي، هذا وين؟ وين هذا؟ ادور عليه وين؟ بس قولوا له وين، يعني شلون شلون؟ وين؟ فهموني. اما جاء ادور.